الصمت. ما تصفق بعد دمعاتي لك روح، دور غير جرحك هذا مطروق. يجفني زقيلي خدي شرب الهموم، زرعت الورد وحوي شر بلا هموم، العليا شريت فرحة شرب الهموم على حبل الدليل وخان بيه. تجربة في هذا العمر مهمة، أن مهما كان نتائجها، لأن هي مهما كان نتائجها راح تكون إيجابية أكثر مما هي سلبية، وأتمنى الموفقية لمحافظة كربلاء في الأول وفي الآخر. هياك الحلم ظل من عشرته وياك. هياك الحلم ظل من عشرته وياك، هياك الخاوية وكلش قديمة، أكل بيها الوهم والخوف قد ما أكلت شمس الظهر ثوب اليتيم. تدرى أحلام ذواقات والناس تجيها ويمها تعلق يا حريمة. حليم القوم يصبر مرة واثنين، الشي صبر أحلامي وكحة ومو حليم. روح بداعته ولا تحكي وياي، قوة الليلة أنا وجفني ناسين، كنت وياك أترف من هو الليل، وكنت وياي مثل اللي يطلب بدين، خشن وياي كلش حتى بالطيف، من تمرني كنت تخدش العين. وصورك رغم هذا ببطن العيون، وصور بظهر جفنك كل هالسنين. ينشدوني. ينشدوني واقلهم زين مرتاح، وتفز جروحي تصرخ والله مو زين. دربنا القام يشمت بيا بجفاك، يهز ايده ويقل الواعدك وين. تكتب ذكرياتك بيا وتروح، هذا نروح وجروحك مو حياطين. بيك بصحوة تمنت الحلم ذاك، حلم نرجس حديقة وبيت والتين، أفز من صحوته وأضحك علي حيل، من نلقاك ماي وحلم من طين. كنت كعبة مشاعر وانت شيطان، تكفر بيا وانا اشرح لك الدين. ارجع ارجع خل عيد وداع وياك، هواي عليك ذنيك الكلمتين. كفرت بيوم قلت لك الله وياك، حشا لله يمشي ويا الشياطين. صفاء الصمت، المختار الصمت، اسم فني استاذ عريان. حلو حلو، شاعر حلو. شفتك خليت ايدك على خدك. لا حلو، عجبني. عجبك. استاذ حمزة عالي جدا، واللغة مالته جميلة جدا، واتمنى له الموفقيه. شاعر شاعر. دكتور سمعتك الله ضغط على مفرده. لان هذا افضل القاء بشعراء كربلاء. وجهة نظري. وجهة نظرك احترمها. مو سريع دكتور؟ لا يعني هو كان بامكانه ان يستخدم الصمت اللي باسمه، طبقة صوته، لكن هو الموضوع مالته متدفق، ما كانت تسمع. دكتور طبقة صوته جميلة جدا. لا ما كان الموضوع مالته ما كان بها صمت. يعني هي تراتب شيء فوق الحالة مالته، مو سيد علي ما ادري، الحالة مالته تتطلب ان شيء يتابع، ولذلك وضوح اشباع بالكلمات. طيب ممتع هذا يعني وجهة نظر. استاذ محمد اخر راي. صفاء كتب بطريقة جميلة، اتمنى له التوفيق ان شاء الله. حقيقة اطربني انا. طيب من سيكون شاعر شباب كربلاء المقدسة؟ الكلمة لكم، هاي ورقة.